هل الروك ممكن يرجع في سمر اسلام؟ وهل كودي رودز ممكن يتحول لهيل؟ وهل جون سينا ممكن يرجع ويتحول لفيس؟ وهل اصابه سيس في ريكي رولينز بجد ولا سيناريو؟ واخيرا اشاعه ظهرت عن الترايبال شيف رومان رينز. Give me a hell yeah! Acknowledge me. بعد التلميحات القويه اللي حصلت من كودي رودز في سماك داون اللي فات عن الروك، زي ان هو كان لابس نفس النضاره بتاعته وكان لابس الساعه اللي الروك اداها له السنه اللي فاتت، فالكلام ده كله خلى الناس تسال وتقول هو الروك هيرجع في سمر اسلام ولا ايه الدنيا؟ طيب بص يا معلم، مبدئيا كده الروك لو ظهر فهو هيعمل ضجه جامده جدا وهياخد رده فعل قويه جدا من الجماهير وكل الكلام اللي احنا عارفينه ده. بس انا عن نفسي كمحمد يعني انا ما بقتش مهتم بصراحه خالص بعوده الروك، اللي هو يرجع ما يرجعش ولا في الدماغ، لان كل ما الروك بيرجع يبوظ الدنيا، او بمعنى اصح بيرجع يعمل لقطه واحده كده بس ويختفي، واختفائه ده بيبوظ الدنيا كلها بعدها، بيبوظ السيناريوهات يعني. واخر حاجه بوظها هو الحدث الرئيسي لريسل مانيا بين كودي رودز وجون سينا. الحدث الرئيسي ده بالذات الناس كلها كانت مستنيه الروك يظهر فيه، لان المنطق بيقول ان هو كان لازم يظهر فيه، ولكن الروك ما ظهرش، وطلعت اخبار بتقول ان حصل مشاكل بينه وبين تريبل اتش، والحدث الرئيسي بقى بعدها باظ زي ما انتم شفتوا كده، والليله الثانيه كلها ريسل مانيا بقت من اسوأ الليالي. وفي اخبار بقى ظهرت الفتره اللي فاتت دي بتعرفك هو ايه اللي كان المفروض يحصل في ماتش جون سينا وكودي رودز في ريسل مانيا. بص يا معلم، اللي كان المفروض يحصل ان الروك وترافيس سكوت وراندي اورتن وستون كولد ستيف اوستن كان المفروض هيتدخلوا في الماتش ده، وكان المفروض هيعملوا حدث رئيسي ضخم جدا في تدخلات وسيناريو جامد جدا زي اللي حصل السنه اللي فاتت في ماتش رومان رينز وكودي رودز لما الروك اتدخل والاندرتيكر اتدخل وكده. نفس الحكايه بالظبط، كان الروك هيتدخل وستون كولد هيتدخل وراندي اورتن هيتدخل، ولكن الروك انسحب بشكل مفاجئ وقرر ان هو هيسافر ومش هيشارك في الماتش. فساعتها الناس اللي في الكواليس اتضايقوا جدا واقترحوا على تريبل اتش ان راندي اورتن وستون كولد ستيف اوستن وترافيس سكوت يدخلوا لوحدهم عادي من غير الروك يعني وكده. بس ساعتها تريبل اتش ما وافقش وقال ان كده راندي اورتن وستون كولد ما لهمش لازمه طالما الروك مش هيظهر، وراح جاي ساعتها مدخل ترافيس سكوت بس عشان هو اللي كان موجود معاهم من الاول في الاليمينيشن تشامبر. وفعلا دخل الشمام ده وحصل اللي حصل، وبقت من اسوأ الماتشات اللي اتلعبت في 2025. ده كده الكلام اللي ظهر في الاخبار الفتره اللي فاتت دي كلها بخصوص الروك وان هو انسحب وكل الكلام ده بخصوص الموضوع ده عامه يعني. وفضلنا بقى من ريسل مانيا لحد وقتنا هذا مفيش اي اخبار عن الروك ولا في اي كلام عنه، لدرجه اننا نسينا اصلا ان جون سينا بايع نفسه للروك، اللي هو محدش فاكر اصلا الموضوع ده وكلنا نسيناه اساسا، وناسين ان السيناريو ماشي في الاتجاه ده اصلا يعني. وده عشان ان الروك مش مركز اصلا في المصارعه ومش مهتم اساسا، هو بس بيجي يعمل لحظه جامده وتاخد ضجه جامده جدا وتعمل مشاهدات وفلوس والهق والمق والتيت والشريط وكل الكلام ده، وبعد كده مع السلامه شكرا محدش بيشوفه تاني. وده غالبا اللي هيحصل في سمر اسلام، لان دي اول مره يتم التلميح فيها عن الروك من ساعه ريسل مانيا، والتلميح ده بيقول لك ان بنسبه كبيره جدا الروك هيظهر في سمر اسلام وهيحصل سيناريو بينه وبين كودي وجون سينا، او هيحصل تكمله للسيناريو اللي المفروض كان يكمل يعني. طب ايه بقى اللي ممكن يحصل اصلا او يحصل ازاي؟ زي ما قلت لكم امبارح ان اللي ممكن يحصل هو تحول مزدوج، سينا يرجع فيس وكودي رودز يتحول لهيل. طب خلونا كده نسال سؤال مهم جدا يعني، هو كودي رودز اصلا ممكن يتحول لهيل؟ يعني كودي رودز باخلاقه اللي احنا شايفينها بقالنا 3-4 سنين دي ممكن يتحول لهيل، ولا اللي حصل امبارح ده كده يعني كانت مره كده وخلاص عدت يعني وبتاع؟ بص يا معلم، اللي انا شايفه وعلى حسب اللي كودي رودز بيعمله الفتره الاخيره دي كلها، فانت هتلاحظ ان في تغيرات واضحه جدا في شخصيه كودي رودز، زي ان هو مثلا بدا باللعب الهيل في ماتشه ضد راندي اورتن، لما راندي اورتن مسك ظهره عشان كان واجعه كده، فكودي رودز ساعتها كمل على ظهره وفضل مركز عليه، ودي حاجه ما تطلعش من واحد فيس. وبرده اللي حصل في سماك داون ورياكشنات وشه اللي اتغيرت مره واحده دي، وكلنا اتفاجئنا من اللي عمله، وان هو مسك الحزام وضرب بيه جون سينا. اي نعم الضربه ما جاتش يعني وكده، بس احنا هنعتبرها جت عشان خاطر جون سينا ما يتصابش يعني، بس يعني الحركه دي ما يعملهاش حد فيس، دي مش حركات فيس خالص يعني، وخصوصا لو كان الفيس بتاع كودي رودز اللي هو الاخلاق الزياده، الاحترام الزياده، الادب الزياده، والموده والرحمه والتيت والشريط والهق والمق والحاجات بتاعته دي كلها، فالحاجات دي ما تطلعش من كودي. فعشان كده بقول لك في شويه تغيرات كده في شخصيه كودي رودز الفتره الاخيره تخليك تشك ان هو فعلا هيتحول لهيل في سمر اسلام، لان من الواضح كمان ان كودي رودز عاوز يرجع اللقب باي شكل، لدرجه ان هو مستعد يعمل اي حاجه في
فراندي اورتن اللي هو صاحبه واخوه واستاذه وعلاقتهم كويسه جدا ببعض كان مستعد يعمل فيه اي حاجه، بس المهم ان هو يفوز عليه عشان ياخد الفرصه اللي تخليه يرجع اللقب من تاني. وهنا لما جون سينا استعبط وقال له معلش انا عندي مشاكل ومش هعرف العب في سمر اسلام، كودي ساعتها اتجنن وعمل حاجات اول مره نشوفها منه، اللي هو انا هرجع اللقب، يعني هرجعه باي شكل. يعني من الواضح كده ان كودي رودز دلوقتي مش شايف اي حاجه قدامه غير ان هو يرجع اللقب وبس. حتى هو قالها قبل كده لراندي اورتن لما قال له اللي هو انت عاوز ايه يا راندي؟ انت عاوز ايه؟ انت عندك 14 بطوله عالم وجون سينا عنده 17 بطوله عالم وانا ما عنديش غير واحده بس، واحده يتيمه بس. فمن الواضح كده ان كودي مش عاجبه حاله وعاوز يزود القاب العالم في تاريخه، فعشان كده هو عمال يحاول باي شكل عشان يوصل للقب في سمر اسلام. وفي نفس الوقت بقى في نفس الوقت ده جون سينا كل مره يظهر فيها تحس ان هو بدا يتاثر بهتافات الجماهير، تحس ان هو خلاص بقى بيفكر ما يكملش بالشخصيه دي ويرجع تاني زي ما كان. فبناء بقى على كده السيناريو بقى ممكن يحصل ازاي؟ بص يحصل ازاي بالظبط لا مش جاي في دماغي قوي بالظبط يعني، ولكن بشكل عام اللي ممكن يحصل ان ممكن بطريقه ما حد يتدخل في الماتش عشان يساعد جون سينا، وليكن مثلا يعني ترافيس سكوت مثلا فساعتها يتدخل راندي اورتن عشان يساعد كودي رودز، لان من الواضح كده ان راندي اورتن خلاص مش هيتحول لهيل. من الواضح ان اللي هيتحول لهيل هو كودي رودز مش راندي. المهم ساعتها يتدخل راندي اورتن عشان يساعد كودي، فساعتها يدخل الفاينل بوس ويضرب راندي اورتن، وبعد كده الروك يطلب من جون سينا ان هو يعمل مثلا اي حاجه في راندي اورتن، مثلا يعني يضربه مثلا بالحزام او اي حاجه كده يعني. فساعتها الجماهير كلها تفضل تهتف لسينا اللي هو لا ما تعملش كده يا سينا، ما تعملش كده. فساعتها جون سينا يتاثر بهتافات الجماهير ويرفض يسمع كلام الفاينل بوس. ففي اللحظه دي كودي رودز يستغل ويضرب جون سينا تحت الحزام زي ما جون سينا عملها معاه هنا وضربه تحت الحزام، وساعتها كودي رودز يثبت ويفوز وياخد اللقب من جون سينا، وساعتها الروك يفتح له دراعاته، وساعتها كودي رودز المره دي يبيع روحه للروك، وبكده يبقى جون سينا رجع فيس وكودي رودز يتحول لهيل وسط صدمه جامده جدا من الجماهير ويفوز باللقب في سمر اسلام. بس كده ده كده السيناريو بشكل عام اللي في دماغي، يعني ان الروك يطلب حاجه من سينا فسينا يرفض وكودي رودز هو اللي يوافق ويستغل. ده كده السيناريو بشكل عام. يحصل بقى ازاي بالتفصيل عادي بقى، يحصل زي ما يحصل، راندي اللي يتدخل او سي ام بانك اللي يتدخل او ايا كان مين اللي يتدخل، لو في الاخر كودي رودز هيبيع روحه للروك. طيب هتقول لي انت ايش ضمانك اصلا ان الروك هيظهر في سمر اسلام؟ هقول لك اكيد مش ضامن حاجه، يعني دول مجانين وحرفيا ممكن يلغوا كل حاجه قبلها ب5 دقائق، فصباح الفل يعني. بس هقول لك ان التلميحات اللي حصلت دي اكيد تريبل اتش مش عاملها من دماغه كده، اكيد الروك هو اللي مأكد عليه المره دي ان هو هيظهر، يعني هيظهر، والا ما كانوش عملوا التلميحات دي، يعني بقى لهم شهرين ما جابوش سيرته. اشمعنى المره دي يعني؟ الا اذا كان في حاجه جديده فعلا حصلت تخليهم يعملوا كده. واصلا الاخبار بتقول ان هم ناويين يعملوا ضجه جامده جدا في سمر اسلام وحاجات قويه جدا في سمر اسلام السنه دي، عشان دي اول سنه سمر اسلام هيبقى فيها ليلتين، فلازم الليالي تبقى قويه جدا ويعني تعمل ضجه جامده على السوشيال ميديا وكل الكلام ده. فما تستبعدش ان هو ممكن يظهر، وحتى يا سيدي لو ما ظهرش بس انا متاكد اننا هنشوف تحول في سمر اسلام، سواء بقى تحول سينا ويرجع لفيس او تحول كودي الهيل او تحولهم هما الاثنين في نفس الوقت. المهم ان في الاخر هيحصل حاجه قويه جدا جدا. بس كده، فده كده بالنسبه للفاينل بوس ذا روك. اما بقى بالنسبه لكودي رودز، فكودي بعد سمر اسلام هيغيب شويه، هيغيب عشان خاطر هيصور فيلم اسمه ستريت فايتر، وده على فكره نفس الفيلم برضو اللي رومان رينز هيغيب عشانه بعد سمر اسلام، هما الاثنين مع بعض في نفس الفيلم يعني. هتقول لي طب ازاي كودي رودز ممكن يفوز باللقب من جون سينا في سمر اسلام وهو هيغيب بعد سمر اسلام؟ هقول لك ما هو لو كودي رودز يتحول لهيل فده هيبقى عادي جدا ومنطقي جدا، هياخد اللقب وما يظهرش عادي جدا. معظم الهيل بيعملوا كده اساسا، يعني صباح الفل، معظم الهيل بياخدوا اللقب ويختفوا وبعدها ما بيبقوش عاوزين يلعبوا عليه. ويعني عندنا اكبر مثال دلوقتي دمدم بشنبه المعفن ده، فصباح الفل يعني. فعادي ممكن ياخد اللقب ويغيب بعد سمر اسلام عادي، مفيش مشكله، لان كده اصلا كودي رودز مش هيغيب كتير، حوالي 3 أسابيع او شهر بالكتير قوي يعني كده، فمش هيطول قوي. لكن انت طبعا مش هنشوفك تاني انا عارف، غير على اخر السنه كده وعليك خير، يعني اللي هو يعني يمين يعيش ماشي. عموما بس كده، فده كده بالنسبه لكودي رودز. نيجي بقى بعد كده على سيس فريكن رولينز واصابه سيس فريكن رولينز والجدل المنتشر على اصابه سيس فريكن رولينز. هي اصابه سيس حقيقيه ولا سيناريو؟ بص يا معلم، سيس طلع في برنامج بعد الاصابه وقعد يتكلم عن اصابته وقال ان هو في اللقطه دي حس ان ركبته طقت ومش في مكانها وفي حاجه غلط حصلت، في حاجه هو حس بيها، عشان كده هو ما كملش الماتش. وقال ان هو بعدها سافر عشان يعمل اشاعه على ركبته، بس ساعتها لقوا ان ركبته ورمه وكده فما عرفوش يعملوا عليها اي حاجه دلوقتي، فهيستنوا شويه وبعد كده هيبقى يعمل اشاعه رنين مغناطيسي تقريبا، حاجه زي كده
كده يعني. وبعد كده راح جاي قايل انا مش دكتور، بس انا حاسس بنفسي وحاسس ان ركبتي مش احسن حاجه، وان انا حاسس ان انا هغيب فتره طويله، بس اتمنى ان انا الحق ريسلمانيا. بس كده، ده كده الكلام اللي قاله سيس. وبرده في اخبار تانية ظهرت بتقول ان كل ده سيناريو، وان سيس من قبل الماتش كانوا متفقين ان هو هيعمل نفسه مصاب عشان الناس كلها تتاكد ان هو خلاص هيغيب الفتره الجايه، بس مره واحده تلاقيه دخل في سمر اسلام وصرف الشنطه على سي ام بانك بعد ما سي ام بانك يفوز باللقب. فده برده خبر انتشر خلال الفتره اللي فاتت دي كلها. فبعد الكلام اللي عمال يظهر كل شويه والجدل اللي عمال ينتشر كل شويه عن اصابه سيس وكل الكلام ده، والموضوع عامل اثاره جدل جامده جدا، فالناس ما بقتش عارفه هي بجد ولا سيناريو ولا ايه الدنيا ولا في ايه اللي بيحصل يعني. طيب بص يا معلم، الموضوع بسيط جدا جدا. سيس رولينز لو دخل صرف الشنطه في سمر اسلام يبقى كده كل ده سيناريو، وتريبل اتش عرف يظبطها علينا ظبطه حلوه جدا، ظبطه صنايعي من الاخر هو وسيس، والواحد ساعتها بصراحه هيسقف لهم على التخفيله الجامده جدا دي. لكن لو سيس ما اتدخلش في سمر اسلام يبقى كده الاصابه بجد، والاخبار اللي ظهرت دي اشاعه. طيب انا رايي الشخصي ايه في الموضوع ده؟ هل هي سيناريو ولا بجد؟ انا رايي الشخصي لا، انا شايف ان هي بجد من اول لحظه، وانا شايف ان هي بجد. وفكره رجوع رومان رينز في عرض الرو عشان ينقذ جاي اوسو، فدي اكدت لي ان الاصابه بجد، لان رومان رينز كان المفروض يرجع على سيس، وجاي اوسو كل اسبوع اصلا بيطحن منهم، فاللي هو اشمعنى المره دي يعني اللي حبكت مع رومان رينز عشان يرجع ينقذه؟ اشمعنى يعني؟ ملهاش تفسير غير ان هم حرفيا مش لاقيين سبب منطقي الى حد ما عشان رومان رينز يرجع عشانه بعد اصابه سيس. فانا شايف ان الاصابه بجد، ولكن الاصابه شكلها مش قويه قوي زي ما سيس ما بيقول، بمعنى ان سيس بيقول ان هو حاسس ان هو هيغيب فتره طويله، وبول هيمان بيقول ان سيس لسه قدامه سنه كامله على ما يصرف الشنطه، وبيكي لينش عماله تنزل فيديوهات لسيس رولينز وهو ماشي بالعكاز عشان تبين لك ان الاصابه قويه جدا وهتطول وكل الكلام ده. بس اعتقد ان كل ده تمويه عشان انت تبقى حاطط في دماغك ان سيس لسه بدري عليه جدا على ما يرجع، لسه قدامه كتير جدا على ما يرجع، وهوب مره واحده تلاقيه واقف قدامك في سرفايفر سيريس او في ريسلمانيا وبيصرف الشنطه على سي ام بانك وبياخد منه اللقب. بس كده. فانا بالنسبه لي هي اصابه بجد، ولكن الاصابه مش قويه، وكل حاجه هتوضح اكتر في سمر اسلام. بس كده. فده كده بالنسبه لسيس فريكر رولينز. بعد كده بقى في اشاعه رومان رينز بنفسه هو اللي رد عليها في فيديو نشره بعد عرض الرو. تخيلوا كده ايه هي الاشاعه. تخيلوا اشاعه انتشرت في امريكا عن رومان رينز بشكل جامد جدا، وفي العالم كله والكل اتكلم عنها، حتى انا اتكلمت عنها هنا في الفيديو. والاشاعه طلعت ان رومان رينز ما خلفش طفل سادس ولا اي حاجه. رومان رينز قال هنا في الفيديو ده انا ما خلفتش طفل سادس ولا اي حاجه، هم 5 بس. ما اعرفش انتوا جبتوا الكلام ده منين. والناس اللي عماله تقول انا خلفت السادس عشان اوصل لجيكوب، فاللي هو لا احنا مش داخلين مسابقه، انا اولادي 5 بس ومش ناوي اخلف تاني. هو حلو قوي كده. ده اللي رومان رينز قاله. فاللي هو انت متخيل تكون قاعد كده في امان الله، فقاعد في امان الله كده وتلاقي العالم كله بيقول عليك ان انت خلفت، اللي هو انت يا جدعان انتوا جبتوا الكلام ده منين؟ مش عارف. انا نفسي افهم بجد، نفسي اعرف مين اللي عمل الاشاعه دي وقالها كده بناء على ايه. يا راجل ده الكل صدقها لدرجه ان رومان رينز بنفسه طلع رد عليها، اللي هو انتوا بتهزروا ولا ايه؟ ولا خلفت ولا عملت اي حاجه يعني. فاللي هو صباح الفل يعني. بس كده. فبما ان الموضوع طلع اشاعه يعني، فكان لازم اوضح ان هي طلعت اشاعه في الاخر يعني. وبس كده يا معلم، هي دي معظم الاخبار والتوقعات اللي ظهرت الفتره اللي فاتت دي كلها. قول لي بقى في الكومنتات تفتكر من وجهه نظرك اصابه سيس سيناريو ولا بجد؟ مستني بقى اعرف رايكم في الكومنتات، وما تنساش تحط لايك واشتراك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. وبس كده يا معلم، خلص الكلام.